نعود ونلتقي بحضراتكم مرة أخرى أحبتي ومشاهدينا الأفاضل مع آخر أشواط سن اللقاء. يا مشاهدينا الأعزاء نذكر بالتوقيت الأفضل لها سن اللقاء حتى هذه اللحظات مع أحمد بن سعيد بن سالم بن سعيد الرميثي ب6 دقائق و3 ثواني كان تحت أقدام مليح. عودة بحضراتكم مع شوطنا العاشر والمخصص للقاية الابكار المهجنات الاصايل. مباشرة اسير بحضراتكم الى بشاير مع احمد بن مطر بن محمد بن مطر الرميثي من يقدم لنا بشاير على المقدمة وعلى الصدارة الاولى. ثاني المراكز ايضا الواصلة هنا والقادمة ظن هنا مع عشوان بن علي بن محمد المنصورية من يقدم لنا ظن على ثاني المراكز ورابع ثالث المراكز. هنا من تأتينا مراسيل سعيد بن خليفة بن طارش المنصوري من يتواجد هنا على مع مراسيل على ثالث المراكز ورابع التحديات. هنا المنطلقة بهذه اللحظات شقرة بشعار فاضل بن راشد بن سالم الشامسي أيضا من يتواجد مع شقرة على رابع المراكز وخامس التحديات. الوصول والقدوم هنا من قبل شواهين خميس بن مبارك بن خميس بن محمد الحديل المنصوري، ولكن الوصول أيضا والقدوم من قبل حضور السفير عبد الله بن سعيد الرباعي المنصوري أيضا يتواجد مع حضور في هذه اللحظات. وهناك في سابع الأسماء من تتواجد الظفرة، هناك طفرة عفوا مع راشد بن حارب بن محمد الشامسي، وايضا القدوم من بينونة مع اعصار الظفرة مع محزايد بن محمد بن زايد المنصوري راعي مفلش قادم يقدم لكم بينونة في هذه اللحظات. ولكن الوصول من قبل طفرة راشد بن حارب بن محمد الشامسي، وايضا هناك اشعار الجزيرة حمد بن سالم بن ماجد المنصوري، وهناك ايضا محبوبة محمد بن سالم بن حامد المزروعي. هذه نتيجتنا يا مشاهدين يا متابعين يا محبين وعشاق هذه الاصايل مباشرة الى راعي الواعي الى ابو مطر احمد بن مطر بن محمد بن مطر الرميثي من يتواجد هنا مع بشاير. الله يبشرك بالخير يا راعي الواعي. ولكن حضر شعار السفير، حضر هنا عبد الله بن سعيد الرباعي المنصوري من يقدم لنا حضور في هذه اللحظات بشعارها المميز. واللي قادم من اللي واصل ظن عشوان بن علي بن محمد المنصوري، وايضا الموج الازرق قادم مع شواهين خميس بن مبارك بن خميس بن محمد الحديلي المنصوري. ولكن بشاير يا راعي الواعي، بشاير يا الرميثي، بشاير يا ابو مطر، بشرتنا بالخير منذ ان انطلقنا، وهي سيدة الموقف وحضور الرباعي قادمة. حضور بشعار عبد الله بن سعيد الرباعي المنصوري. بدت السرعة تزيد، بدت الأسماء تطير، بدا الإقلاع، بدا الطيران، الكل فارد الأجنحة، الكل على الاستعداد للطيران. سوف نقلع بعد لحظات مع حضور ومع بشاير مع السفير ومع راعي الواعي أحمد بن مطر بن محمد بن مطر الرميثي. إلى متى الانتظار؟ روح راعي الواعي، غادر راعي الواعي أحمد بن مطر بن محمد بن مطر الرميثي. قدم لنا بشاير، بشرنا منذ أن انطلقنا. يا بشاير عينها على خط النهاية. مشكور يا راعي بشاير، مشكور يا راعي الخلاوي، مشكور يا راعي تكريم. تبارك الله، قولوا ما شاء الله، بسم الله عليها، بسم الله عليها. مشكور يا راعي الحبار، مشكور
مشكور، يا راعي تكريم مشكور، يا راعي الواعي مشكور على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز حضور عبد الله بن سعيد الرباعي المنصوري، وثالث المراكز اللي وصلت حاملة الرقم 18 وهين مسلم بن خميس بن ناصر السنيدي، ورابع الأسماء